احنا عند ياسين، راح نسميه ياسين الايراني لان هو ايراني الولد. زين، هو نفس المكان اللي بيه جبب، زين، بس عندهم شغلات حلوه. But I'm here after the whole week. If you, or any time شغلات after my العفو، sorry حبيبي، تقدري عيوني. شوفي شغلاتهم كلها حلوه. I'll have to see. But usually within 2 days they're done. If I can do it. Battery I change on the spot. حجي غالي هنا. Yeah, okay. إيه، هذا حلو، كشخه هذا. Okay. No problem. اللهم صل You have a good day. على محمد. شفتوا؟ اكو هنا هواي بنات، فما اقدر يعني انزل الفيديو. يعني كل شيء، مواد غذائية، كل شيء عندهم. هيل 6، okay. اللهم صل على محمد. نلقى هاي الشغلات اتذكر العراق رأسا. يا ليفة أهلنا. لا، لقيت لك وحلوة. أنا هاي نوعية الجدورة كلش أحبها لأنه عريضة والدولمة بيها تصير تخبل. السلام عليكم brother، how are you؟ الحمد لله. شفتوا؟ يعني هذا الكبير جوا 26 سعره. خالتكم القديمة تحب الفافون. شفت عيوني؟